سيدي. دعه يا إمام، دعه. تفضل. لا حول ولا قوة إلا بالله. إني لا أشك في مقدار علمك أو في قوة حفظك أو سلامة دينك وفقهك ولغتك، فلقد أجمع العلماء. لقد أمرت بتجهيز مركبة لك وملأتها بالذهب والفضة. تريدني أن أغادر نيسابور؟ يعز علي أن أطلب منك هذا. سأفعل ما تريد، ولكن دعني أغادر المدينة وحدي. كيف؟ لا حاجة لي بالمركبة التي أعددتها، فمعي راحلتي. إذن فخذ ما أمرت لك به من مال. تعف نفسي عن قبول مال بلا عمل. كيف تعيش إذن وأنت في حد علمي لا تتقاضى أجرا عن دروسك وفتاواك؟ عندما كنت في مكة أعطاني أخي أحمد بعض المال، فبارك الله لي فيه. ما زال معك؟ إن شاء الله. لعله كثير. 1000 دينار. منذ متى وهي معك؟ منذ 7 سنين أو يزيد. تعيش 7 سنين أو يزيد ب1000 دينار فقط؟ ألم أقل لك إن الله قد بارك لي فيها؟ يا بخاري، إذا أردت مني أي شيء في يوم من الأيام فاكتب إلي. ظلمتني يا ذهلي، ظلمتني يا ذهلي. لقد ظلمتني يا إمامنا الذهلي، ظلمتني يا إمام. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أظنني قد ظلمته. ليس وحده يا سيدي. تقصد مسلما؟ وأنا أيضا ظلمتني، أجعلتني أظلم نفسي وأظلم أخي. لا بد من تدارك الأمر. كيف يا شيخنا؟ سأذهب للقاء الوالي. وماذا عن البخاري؟ البخاري سأرسل له صحيفة موقعة من جميع علماء نيسابور نبايعه فيها على علمه وأحاديثه التي جمعها والتي لا تقبل الشك. لماذا لم تفعل ذلك من قبل عندما كان هنا؟ إنه الشيطان عمر، الشيطان يا عمر.
لقد خرج مسلم من نيسابور ولا أحد يعلم مكانه. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الجامع الصحيح المسند من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه. لقد جمعته بفضل الله في 16 سنة. لقد راجعته كلمة كلمة، وأشهد أنه أصح كتاب جمعت فيه السنة. لقد أرسلت هذا الكتاب على استحياء إلى جميع العلماء في مختلف الأقطار، لعل أحدهم يراجعني في حديث لا أعلمه، ولكنهم جميعا كتبوا إلي بنفس قولك. لك يا محمد قد فعلت ما لا تقوى عليه يا دكتور، عرفت دلوقتي كل حاجة عن الإمام البخاري؟ ساكت ليه؟ ما تتكلم. ولا ناوي تكتب مقالة جديدة تطالب فيها بإعادة النظر في الأحاديث اللي وردت في صحيح البخاري؟ خلاص بقى يا حسين، كفايه تريقه. كفاية تريقة؟ طب لما انت مش عارف عنه أي حاجة ولا عارف أي حاجة عن منهجه وأسلوبه في جمع الأحاديث والسنة، بتتكلم عنه ليه؟ لا انا كان قصدي. قصدك إيه بقى؟ ما تتكلم. لا ولا حاجه ولا حاجه. يا مرتضى انت مش عارف خطورة اللي عملته. الجورنال بتاعنا بيطبع 200,000 نسخة، ال 200,000 نسخة بيخشوا 200,000 بيت، فهيتكلموا فيهم، هينقلوا شفوي ل 200,000 نفر، 200,000 نفر هيبقوا ملايين، فشوف خطورة تأثيرك من المقالة دي قد ايه، وهتبلبل أفكار الناس ازاي. كفايه بقى يا حسين. يا دكتور مرتضى، يا دكتور مرتضى، اللي انت عملته ده جريمة، جريمة بكل المقاييس. معقول في مقالتك اللي انت كاتبها دي عاوز تلغي السنة؟ الله، بس انت ما كملتليش ايه اللي حصل مع مسلم لما انطرد من نيسابور؟ ده لاني كنت بكلمك عن الامام البخاري. هو مسلم اللي انت ما حكيتليش عنه ده هو نفسه الامام مسلم بتاع صحيح مسلم؟ ايوه، اسمه مسلم ابن الحجاج النيسابوري. واضح لي بقى ان معلوماتك عن رجال السنة ضعيفة جدا. انت لحد دلوقتي ما قلتليش مرجع واحد يدل على الكلام اللي انت قلته. يا سلام، مرجع واحد؟ انا مستعد اقول لك اسماء 50 مرجع، بس المهم انك انت تقراها وتطلع عليها. اولا عندك كتاب تاريخ الاسلام ووفيات المشاهير والاعلام بتاع الامام الذهبي. اكيد انت ما تعرفش مين هو الامام الذهبي. الامام شمس الدين الذهبي صاحب كتاب الكبائر وسير اعلام النبلاء. وعندك كمان كتاب صفة الصفوة لابن الجوزي. وكمان عندك مقدمة ابن حجر العسقلاني لكتاب فتح الباري في شرح صحيح البخاري. وعندك كمان مرجع مهم جدا جدا نسيت اقول لك عليه. كفايه بقى يا حسين. مش انت اللي قلت لي عاوز اسماء المراجع؟ لا،
انا عايزك تكلمني عن مسلم. مش قبل ما تصحح كل كلمة قلتها عن الإمام البخاري في مقالة النهاردة بتاعتك. ايوه، بس اكتب ايه؟ اعتذر للناس. هو عيب ان الواحد يعتذر؟ قول انك انت ما كنتش تعرف اي حاجة عن الإمام البخاري، وانك تأثرت بأفكار هدامة، وانك بتعلن تراجعك عن كل كلمة كتبتها في حقه. وتفتكر ان الناس ممكن تثق فيا بعد كده؟ بالعكس، ده ثقتهم هتزداد فيك قوي، لانهم هيكتشفوا انك انت كنت صادق معاهم. بعد اذنك. طب ومسلم؟ مش هقول لك اي حاجة عنه غير بعد ما اقرا مقالتك الجديدة. ها؟ قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون